السلام عليكم. هتكلم في الفيديو ده ان شاء الله عن تطبيق لطيف قوي شفته على جوجل بلاي. اسمه زيادة حجم الصوت. التطبيق ده بيساعد ان انت تعلي صوت تليفونك او تعلي صوت تليفونك. اي حاجة صوتها واطي، سواء فيديوهات، النغمة، تسجيلات بتجيلك، اي حاجة عايز تعلي صوتها. البرنامج ده بيساعدك جدا انك تعلي الصوت كتير كتير، يعني الصوت يبقى عالي ومش محتاج مش محتاج لحاجة تانية. اوكي، دلوقتي ادي التطبيق زي ما قلت اسمه زيادة حجم الصوت. انا حملته من على جوجل بلاي، مش عارفة على اب ستور بالنسبة لتليفونات الايفون هيبقى موجود ولا لا، بس تقدروا تبحثوا عنه. تمام، دلوقتي هنفتح التطبيق كده. اول حاجة فوق مكتوبة حجم الصوت. حجم الصوت دون اللي هو صوت التليفون الطبيعي، يعني انا عاملاه اعلى حاجة. تمام، بالنسبة الحاجة اللي هنلعب فيها او هنزودها ونقللها اللي هي زيادة حجم الصوت اللي هي تحت. تمام، انا مثلا معليه مخليها 9% او 10% مثلا. تمام، ده بالنسبة لي كده ممتاز بالنسبة لصوت تليفوني. انتوا ممكن تعلوا اكتر من كده، يعني لغايه ما تشوفوا ان الصوت حلو قوي ومش عايزين اعلى من كده. بس انا ما بنصحش انه يبقى زيادة عن 25%. يعني خلاص 25%، ما انصحش انه يبقى زيادة عن كده. لو مش محتاجين اعلى من كده، لان لما بيبقى زيادة عن كده بتسمعوا صوت وش شوية، يعني الصوت بيبقى فيه وش كده شوية. يعني فما بيبقاش لطيف. لكن لو وصلتوه للمستوى دون بيكون صوته عالي جدا، ومش هتبقوا محتاجين ان هو يعلى عن كده. طيب انا خلاص عايزة ارجع التليفون لصوته الطبيعي. خلاص هعمل كده، هفتح التطبيق واعمل كده اخليه 0، واقوم بانهاء التطبيق واخرج. تمام، عايزة ادخل تاني اعليه، اخليه مثلا كده، اخرج بقى عادي، واشغل الفيديو اللي عايزه اشغله او التسجيل اللي عايزه اسمعه او اي حاجه على التليفون، ويكون صوتها اعلى من الصوت الطبيعي. وعايزه اقفله تاني، ارجع اقفله. عايزه اسيبه هيفضل شغال في الخلفيه، مفيش اي مشكله. بس ده كده كان التطبيق، واتمنى تجربوه وتقولوا لي رايكم فيه.